يا مساء الخير على كل الناس اللي بيشوفونا دلوقتي من خلال اللايف الفيسبوك. معاكم احمد هشام. عايز كده في البداية لأول مرة أكون موجود معاكم من البروفايل الشخصي بتاعي، فأنا هتأكد الأول كده من الصوت لكل الناس اللي بيشوفوني دلوقتي. عايزكم تقولوا لي إذا كان الصوت كويس ولا لأ وتشاركونا. السنة اللي فاتت كان فيه شوية حاجات مش حلوة، وحاجات كتير كانت حلوة. عايزكم كده تكتبوا لي ايه الحاجات الحلوة اللي كانت بالنسبة لكم السنة اللي فاتت. يعني مثلا حد يعني احنا بنحاول ان احنا نقول ان الدنيا ما كانتش فيها لخبطة كتير. وطبعا السنة اللي فاتت كانت الكورونا واللي ما زالت مستمرة معانا، وحاجات كتير حصلت السنة اللي فاتت ما كانتش كويسة. في ناس كتير فقدوا احباب ليهم، وفي ناس كتير عملت حاجات او كانت بالنسبة لهم ان هم يكونوا موجودين او ان هم يعملوا حاجة. السنة اللي فاتت في ناس بدأت وحاولت ان هم يعملوا حاجات كويسة. عايزكم كده تكتبوا لي على اللايف الخاص بينا ده، واحنا لأول مرة بنجرب اللايف من خلال البرنامج اللي احنا شغالين بيه ده، او لو الصورة بالنسبة لكم كويسة والشكل كويس عايزكم تراسلونا وتكتبوا لنا. انا النهاردة قررت ان انا ان الحاجات الحلوة اللي ممكن نستقبلها كانت ظهور بعض الشباب على السوشيال ميديا بإيجابيات. كنا الفترة اللي فاتت شايفين ناس كتير في سلبية. مثلا اللي داخلين ترند بان هم عملوا حاجات غريبة وحاجات انت نفسك تيجي تشوفها تقول ايه العبط ده، او ايه اللي انا بشوفه ده. وفي ناس بدأت ان هي لا، انا هدخل ترند بشكل تاني، انا لازم الناس تتكلم عني في الحاجة الحلوة، ما يتكلموش عني في الحاجات اللي مش كويسة. فعايزكم كده زي ما قلت لكم ان انتم تكتبوا لنا على صفحتنا فيسبوك سلاش راديو ستارت كوم، او اي وسيلة تواصل انت قادر تتواصل بيها معايا. ايمن مصطفى منور يا اتش عالمي حبيبي يا ايمو. طيب انا دلوقتي هيكون معايا، انا اخترت نموذج كانت الناس كلها بتتكلم عن البنت دي في فترة الانتخابات. فترة الانتخابات كانت في بعض الشباب اللي دخلوا انتخابات مجلس النواب اللي فاتت وكانوا واخدين ضجة. فاطمة اللي هتكون موجودة معايا النهاردة يمكن انتوا صورها ممكن تكونوا عارفينها، فيمكن هي هتكون هتتكلم عن التجربة بالنسبة لها، واحنا نشوفها هي ليه فكرت ان هي تخش حاجة زي كده برغم صغر سنها، وان هي ملهاش او مش ملمة بالحاجات اللي بتحصل خارجيا عن الانتخابات واللعب اللي هو مش لعب، يعني لعب ناس كبيرة بقى اللي هو احنا هنروح وهنلم وكده وحاجات كده كتير في شغل الانتخابات. شابة صغيرة فاطمة سامي، ازيك يا فاطمة؟ الو. الو، مساء الخير. مساء النور. فاطمة سامي بتكلمنا دلوقتي من دمياط، صح يا فاطمة؟ اهلا بيك، ايوه. اهلا بيكي. قولي لي بقى كده يا فاطمة، في البداية عرفي الناس كده بيكي، يعني انت مين؟ انا ما كنتش متابعه من الاول فما اعرفش انت قلت ايه بالظبط. امم بس اقول ايه، انا بنت بسيطه جدا من مصر ومن دمياط على الاخص يعني. امم آم، خريجة ايه طيب؟ انا خريجه ليسانس حقوق. تمام. حقوق المنصوره، جامعه المنصوره. تمام. دفعه 2014. امم ومكمله بقى دراسات عليا وكده وبس. فاطمة أنا كنت بتكلم إن 2020 كان فيها يمكن بعض المساوئ لناس كتير، وفي ناس كانت بالنسبة لها 2020 مش سيئة قوي. فقلت من ضمن الإيجابيات هو إن في شباب حاول إن هو يدخل الانتخابات والكلام ده كله، بالرغم إن الانتخابات لعبة كبيرة على بنت لسه لأول مرة تخوض المعترك ده أو المعركة دي. كلميني كده عن التجربة باختصار، كانت ايه بالنسبة لك؟ هو
طيب وكل سنة وانتوا وانتي طيبين، طيب. للناس كلها اللي بتسمعنا. ويا رب سنة جديدة وحلوة علينا كلنا. امين يا رب. أنا بالنسبة لي 2020 يعني برغم إن كان فيها شوية صعوبات وكانت سنة قاسية جدا، بس بالنسبة لي السنة دي ممكن تكون فيصل في حياتي، وسنة حلوة بالنسبة لي بنسبة يعني معينة. امم. اتعرضت لحاجات كتيرة جدا، وخصوصا التجربة بتاعتي اللي امم. أنا خضتها، ومش هقول عليها تجربة عشان امم. انا برفض المصطلح ده لما حد يقول لي كانت تجربة ناجحة وكانت حاجة حلوة. لا، انا برفض ان هي تكون تجربة، لان معنى ان هي تجربة حاجة وانتهت. امم. بالنسبة لي دي مش تجربة، ده بالنسبة لي ده حلم، امم. وحلم كبير جدا. كنت انا صاحبة الحلم ده في الاول لوحدي. امم. النهارده ما بقيتش صاحبة الحلم ده، يعني بقيت صاحبة الحلم مع ناس كتيرة جدا. امم. فان شاء الله يبقى في تكملة بإذن الله. بالنسبة لي كانت حاجة حلوة جدا ان انا اخوض معركة في العمر ده. امم. ومش عايزة اقولك هي ما بتتوقفش على السن، مش امم. معنى ان في سن صغير او لسه بنت يعني، ولا بتتوقف على كون ان انا بنت او كون ان السن صغير. امم. هي احنا بدأنا بفكرة انا والمجموعة اللي معايا او الناس اللي حواليا، امم. وما حبيناش ان الفكرة تموت، ومكملين ان شاء الله. كان عندنا حاجة وعايزين نحاول ان احنا نوصل لها. بس يمكن في البداية خالص من ضمن الحاجات ممكن اللي الناس مستغربوها شوية ان في بنت صغيرة نازلة انتخابات. وطبعا بتعرف عليه زي ما انت عارف يعني مين اللي بيدخل انتخابات. طبعا ده كان عامل ضجة شوية في دمياط، القاهرة، اسكندرية، الصعيد على الأخص. بيدجات كتير بدأت ان هي تاخد انا عايز انا عايز بقى فكرة البيجز اللي خدت صورك وبدأت ان انت يبقى في انتشار ليكي على السوشيال ميديا بطريقة كبيرة جدا. انت شفتي الموضوع ده في الاول عامل ازاي؟ يعني صورك منتشرة على السوشيال ميديا بشكل معين، والبنت الحلوة دي داخلة الانتخابات والكلام ده كله، انت شفتي بقى الموضوع ده ازاي؟ هل اول ضايقك ولا فرحتي؟ لا بصراحة هتكلم عن المستوى الشخصي، لا ضايقني طبعا جدا. لان هو اتاخد اولا الصور اللي اتاخدت، يعني انا لما جيت نازله انتخابات فطبعا بيبقى فيه حاجه فورمال وكده، يعني هم بقى دخلوا على الاكونت الشخصي بتاعي. بدات الصور اللي بتتاخد من على الاكونت ممكن صوره فيها دريس، حاجه مناسبه خاصه، صوره عاديه. فبدات الناس تاخد الصور وبدات ان هي تنشرها، وتكون بيتش كبيرة اللي بتنشرها يعني. بدأ يبقى في كوميك بيحصل. لو من انا مش من دمياط بس هغير بطاقة دمياط. حاجات كتيرة جدا. بدأت انت اقرأ التعليقات بتاعت الناس، في معاكسات رهيبة والكلام ده. طبعا انا يعني بما ان معروف عن الشعب المصري ان هو خفيف الظل شوية وكده، وبيحب ان هو يهزر وكلام كتير، وان كمان في ظاهرة جديدة اللي هو لأول مرة ان هي بتحصل. فانا حطيت في عين الاعتبار الكلام ده، بس برضو ما منعش ان ده ضايقني جدا. وجمعت كل الكلام ده، وجمعت البيج بره في الصعيد هنا واسيوط، ويعني هو بصراحة انا مستوى الجمهورية يعني كذا حاجة. وبدأت ان انا خلاص اخدت قرار ان انا هدخل اكلم الناس اللي موجودة الادمنز واتكلم معاهم واقول لهم يا جماعة انا صاحبة الصورة ومن فضلكم محتاجة ان الكلام ده كله يتشال. فبصراحة الوضع كان صعب لان ما قدرتش اسيطر عليه. فقلت خلاص انا ممكن مش هسيب الناس اخد الفكرة اللي هو بنت نازلة تهزر، خصوصا الرمز بتاعي ده. الرمز ده كان حوار تاني. يمكن انا لما عرفت القصة ده ليه قصة تانية يعني. بنت وحظها كمان ان يبقى رمز الفراشة. يعني انت لك ان تتخيل ايه اللي داخله تهزر دي.
يعني وهو ده الانطباع اللي المفروض اي حد هياخده. يعني عايزه اقول لك ده الانطباع اللي انا اخدته اول ما الرمز كان قدامي يوم التقديم وانا بقدم. تمام. انا طبعا كان ليا النصيب ان انا اخد رقم 10 في الكشوف الانتخابيه وكده، وكنت رقم 10 وانا داخله اقدم في اللجنه. فبصراحه كنت مختاره رمز من قبلها بفتره كبيره جدا بشهور، وكنت ان خلاص انا هاخد الرمز ليه دلاله على حاجه، فانا هاخد الرمز ده. فصادف الحظ ان حد دخل قبلي واخد الرمز. الرموز دي بقى اللي موجوده يعني مش حاساها، اللي هو الواحد بيختار حاجه ممكن تكون اللي هو ليها دلاله بتدل على شخصيته، بتدل على مغزى معين هو عايز يوصل له. فبصراحه ما لقيتش خالص، لان كان في رموز كده يعني اول مضحكه شويه، فما قدرتش ان انا اخدها. وانا في اللجنه لقيت الاعضاء بتوع اللجنه في التقديم كلهم بيجمعوا الراي. اول ما شافوني قالوا لي طبعا حته انت فراشه، انت مش هينفع غير فراشه. قلت لهم ايوه. فبتهزري يعني انت اللي هتقدمي او حد تاني؟ قلت لهم لا يا جماعه انا اللي هقدم. فقالوا لي خلاص انت تاخدي الفراشه. يعني اعتبرتها دعابه، فانا ضحكت بصراحه وقلت لهم لا يعني فراشه ايه يا جماعه، لا انتوا احنا داخلين نهزر. لا طبعا. ففضلوا ان هم بيحاولوا يقنعوا فيا وانا واخده الموضوع ان هو مجرد دعابه. انتوا بتهزروا، انتوا بجد صح، انتوا بتهزروا. انا بس لحد ما خلاص اللي بيقدم عمل اوردر على النت ان انا في اللجنه العليا ان انا اخدت رمز الفراشه، لان فعلا يعني لو جيت ابص فعلا كان افضل رمز موجود في الرموز المتبقيه يعني. وقفت كده، رحت عايزه المستشار بتاع اللجنه لو سمحتوا انا عايزه اغير الرمز. فلقيتهم بيتكلموا معايا لا ده هيحتاج ان احنا نعمل طلب، والطلب هيستنى كام يوم ويترفع للعليا الانتخابات، وبعد كده حضرتك بتختاري الرموز المتبقيه. فلقيت ان الموضوع هيسوء. فبصراحه قلت خلاص هعمل ايه، فراشه خلاص تمام. ايوه خلاص. فاول خروجي اول ما قابلت الناس يعني لقيتهم بيسالوني، فاللي هو انا مش قادره اقول الرمز بتاعه، انهم انا رقم 10 وبس. انا رقم 10 رمز ايه؟ شوفوا انت يعني هتوصل له. ايوه يعني رمز ايه؟ فراشه ايه؟ انت بتهزر. بس يمكن الحمد لله كان في رب ضارة نافعة. يمكن كنت معترضة جدا على الرمز، بس الحمد لله كان ليا نصيب فيه يعني بشكل كبير جدا. حقق انتشار رهيب. وكان لافت للنظر بشكل فوق الخيال عندي هنا في الدايرة بتاعتي، او بل بالعكس في المحافظة عندي في دمياط كلها يعني. والله يعني ممكن زي ما انت قلت رب ضارة نافعة، وتبقى حاجة انت ما كنتيش متخيلاها وجابت صدى. طب اللي بيسمع ممكن يقول ايه دي اخرها جابت 200 صوت، جابت عيلتها. انا عايزك تفاجئ الناس كده، انت جبتي كام صوت؟ 7000 صوت. 7000 صوت. يعني اللي بتسمعني في المرحلة الاولى 7000 صوت، يعني مثلا في السويس 7000 ده كان ينجح حد او كان يعدي ناس. في ناس مش يعني رقم كبير بالنسبة للمعترك في اماكن كبيرة، يعني 7000 وكانت قريبة. انت كنت متخيلة ان انت خليني واقع معاك، انت كنت اكيد تتمني انك تكسبي وتاخدي، بس كان من جواكي كنت اكيد كان بيجيلك شك كده لا انا مش هجيب حاجة صح؟ لا مش بالشكل ده يعني. طبعا لكل مجتهد نصيب. اكيد. وحضرتك بتبقى مثلا عندك امتحان على قدر ما بتذاكر المادة بتاعتك كويس جدا جدا جدا، لما بتدخل الامتحان بتبقى مقيم نفسك يعني هتجيد ولا لا، يعني هعرف ان انا احل كويس ولا نص نص ولا مش هعرف احل خالص. فنقدر نقول ان الموقف بالنسبة لي كان في الشكل ده. انا نازلة عندي فكرة
الفكره بتاعتي ما حبيتش ان هي تموت لحد اللحظه اللي انا فيها، وبحاول ان انا اسعى ان انا اكملها. بدايه الحلم الفكره، الفكره بتاعتي عرضتها على كل الناس اللي حواليا، طبعا امنوا بيها جدا واقتنعوا بيها جدا. لما شفت الناس بدأت تنزل صوري، الفراشة والكوميكس الرهيب اللي كان بيحصل ومعاكسات فزي ما بقول لحضرتك المصريين روحهم خفيفة شوية او ظلهم خفيف شوية، فانا سبت الناس بالشكل ده. تمام. وقلت ان انا هاجي في لحظة معينة في وقت معين هعمل كونكت بيني وبين الناس باللي انا عايزه اقدمه، باللي جوايا. هم ما شافونيش وانا بتكلم، ما شافونيش وانا بسرد افكاري، ما شافونيش وانا بحاول. هم شافوا الظاهر قدامهم او شافوا البلبله او شافوا صوره مش اكتر من كده، يعني صوره وسن صغير، يعني بنت صغيره داخله مجلس نواب، داخله مجلس شعب. طب دي داخله تعمل ايه؟ في حين ان احنا المتعارف عليه ان رجل الاعمال فلان السن بيبقى طبعا فوق حد ناس كبيره كده، طبعا بيبقى في ناس بيعتمدوا ممكن اكتر على خبرتهم الحياتيه، خلينا نقول كده، خبرتهم الحياتيه. بس انا لما جيت النهارده انا شفت فكره ان احنا كشباب لازم يكون لينا دور، ودورنا في الحياه عموما في كل المجالات. مش هينفع ان احنا هنفضل قاعدين ساكتين كده محدش ليه علاقه باي حاجه، او ان احنا ما بنشاركش وبنحاول ننتج فكره وننتج حاجه احنا نستفيد منها. يعني انا الحمد لله يمكن حياتي كويسه شويه فضل من عند ربنا. ما حبيتش ان انا اكون انانيه، ما حبيتش ان انا ابني كارير لوحدي، حبيت ان انا اعمل حاجه ان بابليك مع الشباب كلها، مع الناس كلها. فكرت في الشباب، في اخواتي، في اللي زيهم، في اللي زيي، فاهمني؟ فحاولت ان انا ابدا وحاولت ان انا اكمل. بدات الناس تتجاوب معايا بشكل حلو قوي. لما كنت بدخل في الشارع في اي لقاء في اي مؤتمر، من ضمن الفكاهات اللي كانت بتحصل كانوا هم طبعا بيسمعوا عني قبل ما اروح. تمام. ده احنا مستنيينك من زمان نشوف الفراش. فالناس بتبقى موجوده في اللي هو نزولي حاجه، وبعد لما بيسمعوني وبتكلم وباجي ماشيه دي حاجه تانية خالص. اللي هو انت فوقتينا، لا في حاجه فعلا احنا لازم ننزل انتخابات. انت حتى لو هو ما اداكيش صوته، ففي النهايه انت حسيتيهم على انهم ينزلوا يعملوا عمليه تصويت او ان هم يشاركوا. يعني انت حتى لو انت ده لازم تنزل وكده. طيب بعيدا عن السياسه بقى فاطمه، خلصنا التجربه دي، الخطوه بقى اللي انت طبعا قعدت في غيبوبه فتره، مش مصدقه طبعا. الواحد بيتعب والواحد بيبقى مقدر قد ايه الفتره دي متعبه، بس فوقتي بقى كده وقلت لنفسك انا هعمل 1 2 3. ايه هي بقى 1 2 3 اللي انت فكرت فيها؟ لا هو انا قلت فعلا، بس احتفظ ببعض الحاجات. هو انا رجعت بطبيعتي، تمام، بعيدا عن الانتخابات. انا مكمله بقى في الحاجات اللي انا بعملها في شغلي، في كاريري، في الحاجه الخاصه بيا. بالنسبه بقى للحاجه اللي في الشارع او العمل اللي بره، انا بحاول دايما اكون وسط الناس. بحاول الناس الكتيره جدا اللي اتعشمت فيا في فتره معينه في الانتخابات ان انا كنت اقدر اوصلهم لحاجه، بحاول من مكاني ده ان انا اقدر اساعد على قد ما اقدر. ويمكن هقول ده من خلالك برضو ان اي حد محتاج اي حاجه في قدر استطاعتي انا كفاطمه، انا مش هتاخر على اي انا مش حد، هقول لا، واحاول بقدر المستطاع واحاول بقدر المستطاع ان انا اكون مع اي حد وان انا اقف جنبه. يمكن مش معايا سلاح قوي ان انا اقدر اجيب كل حاجه او بعض الحقوق، بس اقدر اساعد في اي حاجه خيريه، اي حاجه في العمل العام. متواجده دايما، مش الفتره دي بس يعني. فاطمه 2020 انتهت امبارح.
بحلوها وبمرها. تفتكري حاجة حلوة فيها؟ طيب هي الناس كلها اجمعت ان هي يعني سنة كانت جميلة على الجميع، بس انت بقى كانت بالنسبة لك ايه؟ حاجة حلوة في 2020 انا قلت لحضرتك انها كانت قاسية علينا كلنا بصراحة، مش هننكر ده. يمكن الظروف اللي حصلت فيها وكورونا وان ناس كتيرة جدا في حاجات كتيرة باظت في حياتهم، في شغل وسفر وكلام كتير. ربنا طبعا يعوض علينا كلنا في اي حاجة. بس انا هتكلم بالنسبة لي انا، سنة حلوة بالنسبة لي لان حقيقي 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 عرفت فيها ناس كتيرة جدا. والمكسب الحقيقي، يمكن خرجت من جولة سباق في الانتخابات على الورق خسرانة، بس خروجي بالكم الرهيب من الناس دي، بالحب، بكمية الحاجات الحلوة اللي أنا كنت بشوفها ولحد النهاردة معاصرها، ده بالنسبة لي المكسب الحقيقي. وبالنسبة لي الناس دي كلها، لو هقولك أنا فعلا بحبهم جدا، ومتذكرهم كلهم، حتى لو مش قادرة ان انا احفظ كل اسامي الناس. انا فاكرة الوشوش كلها اللي انا شفتها. يكفي بس لما كنت انزل مكان يعني كانوا بيقابلوني بالشوكولاتة، يحتفوا عليا شوكولاتة يا ما فراشة هيحدفوها بايه يعني؟ كان ناقص يحدفوكي بالورد يعني. ايوه كان بيجيلي ورد والله برضو. وحاجات كده، هدايا كده رمزية كتير، حاجات مش عايزة اقولها. هو معظم الحاجات بصراحة كل حاجة على هيئة فراشة. كل حاجة على هيئة فراشة. حاجات كتيرة جدا على هيئة فراشة بصراحة. حاجات كتير جدا. فده كانوا بيحاولوا ان هم يعبروا لي عن مدى حبهم ومدى يعني الحاجة الحلوة اللي جواهم ليا. وده بالنسبة لي حاجة مكسب حقيقي ومكسب من ذهب. فأنا مش هقدر أقول على 2020 كانت سنة وحشة خالص، بالعكس كانت جميلة جدا وكنت بحبها جدا نسبة للناس دي كلها. يعني لك أن تتخيل يا اللي بتسمعني إن اللي بتتكلم 28 سنة ودخلت معركة انتخابية كبيرة وخاضتها بشرف، وغير كده نموذج شبابي حلو. يمكن غير بقى زي ما قلت لكم في اول اللايف اللي انا طلعت فيه، ان في ناس بتركب الترند زي ما بيقولوا بحاجات غريبة وحاجات مش ما انتش فاهم الناس دي معروفة ليه والناس متابعاهم على اساس ايه، وما انتش فاهم يعني. تيجي تحسبها كده في حاجات ملخبطة في بعض، وتيجي لا حد يكون طلع في الترند من ضمن الايجابيات اللي طلعت، حتى لو كانت طالعه بصوره هي ما كانتش عاجباها، لكن هي كانت بتعمل حاجه كويسه، ما كانش في اسفاف في حملتها الانتخابيه زي ما كان في ناس تانية مستغله رمز الموز وطالعه بموزه وما اعرفش ايه وكلام من ده. كلنا طبعا يعني عارفين الناس اللي كانت برضو حتى دخولهم للانتخابات كان يعني بيحاولوا ان هم يعملوا شو. فاطمة كانت من ضمن الناس الكويسة اللي احنا نتمنى الناس كتير يبقوا زيها، اذا كانت التجربة بتاعتها ما كللتش وانتهت بنجاح، لكن ان شاء الله ربنا يكرمها في خطوات تانية ممكن تكون احسن. 2021 يا فاطمة تتمني فيها ايه؟ قبل ما اقول لك اتمنى فيها ايه، هعترض على أيوة. الجملة الأخيرة ما كللتش بالنجاح. لا، هي بالنسبة لي كللت بالنجاح بالناس اللي أنا خرجت بيهم. يكفي إن أنا عندي 7000 شخص بني آدم مقتنعين بفاطمة سامي، مقتنعين بالفكرة بتاعتها، مؤمنين بيها وصدقوني ونزلوا لي الانتخابات، نزلوا من بيتهم علشاني. مش عايزة اقولك ان كلهم كنت اعرفهم قبل كده، هم قابلوني عادي في مؤتمر وفي لقاء وفي الشارع، وسمعوني على السوشيال ميديا وسمعوني وانا بتكلم، امنوا بفكري، امنوا بالحاجة اللي انا عاوزة اعملها. ده بالنسبة لي ده افضل حاجة، يعني نجاح بجد. فانا ما فشلتش او
تجربة، وبرضه مش هحب ان هي تكون تجربة انتهت او ان هي لا زي ما حضرتك قلت ما كللتش بالنجاح. لا، انا بالنسبة لي الناس دي حقيقي الحمد لله انا كسبتهم وفوقتهم، وكنت دايما بتكلم. يكفي ان انا هفتح الباب على مصراعي لو اجيب ال200 صوت اللي كان بعض الناس بتقولهم يدوب اهلها او صحابها. فتحت الباب على مصراعي لناس كتيرة جدا، للشباب كتيرة، لكوادر شبابية مهمة قوي ان هي تدخل تستفيد وتفيد. انا محتاجة كادر شبابي زي يفهمني، يستوعبني، يعرف حجم مشاكلي ايه، احتياجاتي ايه، ممكن يحلها ايه بطريقتي انا، يعبر عني كسن، كدراسة، كتعليم، كمستوى فكري، ككل حاجة، يدخل يعبر عني، يمثلني. وده انا كسبته في الناس في ليفل معين من الناس. فانا النهارده فتحت الباب على مصراعي لكادر شبابي مهم يدخل. بالاضافه ان احنا عايشين في النص، ماسكين السن الوسطي بين الشباب الصغير وبين الناس الكبيره، وانت قادر تحس بالمشاكل اللي هنا والمشاكل اللي هنا، غير ان انا بنت بسيطه جدا زي الناس دي وشبهها قوي، فقادره او معاصره المشاكل اللي في المحيط بتاعي، عايشه معاهم وحاسه فعلا بألمهم. فقدرت ان انا اوصل الصوره هنا وهنا. فانا بالنسبه لي كل الشكر وكل الاحترام وكل التقدير للناس الجميله دي، وانتوا مكسب ليا حقيقي، ودين عندي وفي رقبتي دخولكم ليا اللجان، وان انتوا تصوتوا لي علشان كان نفسكم وتشاركوني في الحلم ان انا انجح واعمل عشانكم حاجه. وبرضو بوجه المسج ده للناس كلها في كل المحافظات التانية. انا بتمنى ان 2025 يكون في كوادر شبابيه. الحلم اللي انا حلمته هنا انا محتاجه حد زيي وافضل كمان يحققه على مستوى المحافظات التانية. فاطمة ان شاء الله ربنا يكرمك وتحققي كل احلامك. كنت سعيد جدا بوجودك معايا، وان شاء الله تكوني موجودة معانا بقى في اي شكل من الاشكال. ان احنا نتمنى ان شاء الله ان انتي تكوني حاجة كبيرة في المستقبل بإذن الله. كنت مبسوط جدا بوجودكم في اللايف الصغير اللي انا طلعته ده، مش في معادي ولا اي حاجة، لكن حاولنا كده ان احنا نعمل حاجة حلوة في بداية السنة. استنوني ان شاء الله في لايف جديد على راديو ستارت وعلى البروفايل. الاول مرة نعمل ستريم على البروفايل. استنوني ان شاء الله وحلقة جديدة. كان معاكم احمد هشام. تصبحوا على